ميسي وحسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الأحد 23 فبراير 2025 في مصر. انخفاض قوي للفراخ البيضة، الحاضر يعلن الغايب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي المتابعين للقناة. لو لسه بتشوف القناة لأول مرة، فضلا وليس أمرا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك للقناة عشان يوصلك كل جديد، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سعر البط البلدي في المزرعة سجل 140 جنيه. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 82 جنيه. وكمان ساعة هينزل لكم فيديو جملة وقطاعي في المحلات. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 125 جنيه. سعر البط المولار في المزرعة سجل 95 جنيه. سعر الديك الرومي الأبيض في المزرعة سجل 110 جنيه للكيلو. أما بالنسبة لأسعار الديك الرومي الأسمر البلدي في المزرعة سجل 135 جنيه للكيلو. أسعار الفراخ البيضة سجلت اليوم انخفاض، أعلى سعر 88 وسعر التنفيذ 87 جنيه للكيلو. أسعار الفراخ الساسو سجلت اليوم أعلى سعر 96 وأقل سعر 95 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 110. سعر الفراخ البلدي الحر في المزرعة سجل 105 جنيه للكيلو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.